سابق علمه بالفضل والإحسان، وزين بجواهر الجمعة رقاب الشهور والأعوام. رب العالمين الذي ربنا في الدنيا بنعيم الألوان، الرحمن الرحيم في القبور والديوان، مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والبرهان. إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن، وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان، غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان ولا الضالين، من أهل الأهواء والبدعة والعصيان. آمين. إجابة لله تعالى ولرسوله شوقا إلى لقاء الرحمن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة كاملة موصلة إلى الجنة والرضوان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى آخر الزمان. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. والسلطان المسلم ذل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي